أخرجه الإمام في صحيحه. فالمحافظة على الإقامة الصحيح إلا مع الإيمان وذلك لكن قال تبتهج النفوس بأزهارها والأبصار باختبارها والاستغلال بغالب ظلالها واستنشاق الهواء النقي في أرجائها وتثير الأشواق والإحساس وتزيد الونى والأوصاف وتخلع على النفوس رونق البهاء وعلى القيم الأمينة روعة الطهر والسلام بل تبعث على تمجيد الخالق الوهاب لنصدر بإذنه على رضا النهوض والكمال ومهونات السلطة والجلال وإقبال مالك يتحقق لأمتنا الشهود الحضاري العالمي والسبق في كل أفق علمي ومعرفي وقيمي وما ذلك على الله العزيز. بارك الله لي ولكم في الوحيين ونفعني وإياكم بهدي سيد الثقلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكافة المسلمين من كل خطيئة فاستغفروه وتوبوا إليه إن ربي غفور رحيم. ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد فاتقوا الله عباد الله واستمسكوا جميعا بعرى الخصال الحميدة والقيم تحوز الفلاح والمجد الأعم. إخوة الإيمان، لقد تحتم وآن تعزيز القيم وإعلاء الشيم بين أبناء هذه الأمة كبيرها قبل صغيرها، وأن يكون الاعتزاز بالقيم طي الأفكار والأرواح لا الأدراج ومهب الرياح. فالانتصار للقيم والذوق سنن العودة الظافرة للأمة إلى ذؤابات النفع وغامق النفع. ولهذا شرع لولي الأمر أن يسن الأنظمة الحازمة لحماية الذوق العام انطلاقا من القاعدة الشرعية: حكم الإمام في الرعية منوط بالمصلحة. وواجب الرعية أن يتواردوا على التعاون والتجاوب والتناصر فيما يستحق
منكرات الأخلاق والأقوال والأعمال والأهواء والأدواء. يا سميع الدعاء، يا واسع العطاء، يا عظيم الرجاء، يا رب الأرض والسماء. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ابسط أمنهم وأمانهم، اللهم ابسط أمنهم وأمانهم، واحقن دماءهم ويسر لهم من يحكمهم بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى، اللهم أنقذ المسجد الأقصى، اللهم أنقذ المسجد الأقصى. اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا في العراق، اللهم كن لإخواننا في العراق وفي بلاد الشام واليمن. اللهم ابسط أمنهم وأمانهم يا ذا الجلال والإكرام وفي كل مكان. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني. أنزل علينا الغيث، أنزل علينا الغيث، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر جنودنا، اللهم انصر جنودنا على ثغورنا وحدودنا. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم عاف جرحاهم واشف مرضاهم وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين منصورين مظفرين يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا قوي يا عزيز. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم. अल्लाह करीम तमाम दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा के हम सब के लिए ज़रिया निजात फरमा। उनके पाकिस्तान أقيموا صفوفكم.